السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي ومع درس جديد. اليوم كما كتلاحظوا اني كنهضر باللغة العربية، وذلك لعدة اسباب. منها اولا يعني مجموعة من التلاميذ اللي طلبوا مني اني نشرح لهم، نولي نعاود نشرح لهم الدرس. ما قدروش يتمكنوا انهم يفهموه باللغة الانجليزية، ونظرا للظروف اللي احنا عايشين فيها الان بسبب الحجر الصحي. فمجموعة من التلاميذ اللي ما كيقدروش يلتحقوا بدروس الدعم او بالدروس العادية، فطلبوا مني اني نشرح لهم الدرس بالعربية. بالنسبة للباسيف فويس، هي اللي حنا كنعرفوها في العربية نبني المجهول، او بالفرنسي لا فوا باسيف. هي كتبان صعيبة، ولكن خاص الواحد انه يكون متمكن من، خاصو ضروري، ماشي غير يكون متمكن، يعني خاصو ضروري يكون حافظ لا كونجوغاسيون، لان لا كونجوغاسيون هي عليها كنخدموا لا فوا باسيف. عندنا كل طون والقاعده ديالو. كاين شي حوايج اللي كيتغيروا، كاين شي حوايج ما كيتغيروش. عندنا كما كنقولوا في الدرس تاع الباسيف فويس، عندنا جوج الانواع تاع الجمل. عندنا الجمله الاكتيف اللي هي كيكون باين فيها الفاعل كيكونوا عارفينه شكون هو، اللي هو بالانجلي كنعيطوا له السابجكت. بالنسبه لا فوا باسيف ما كنعرفوش شكون هو الفاعل. وكنبداو ضروري كما نقولوا بالعربيه بنائب الفاعل، او كنبداو بالكومبليمون اللي هو الاوبجيكت. حنا دابا غادي نبداو في القاعده، غادي نحاول نشرح لكم قاعده بقاعده، طون بطون، وباش نحاولوا انه نفهموه بطريقه احسن. عندنا لو طون الاول اللي هو simple present. كما كتشوفوا راني كتبت لكم لو طون بالاحمر، ولو طون مصرفين اللي سواء في الاكتيف او في الباسيف بنفس اللون اللي هو الاحمر. مثلا simple present I play games. الفعل عندنا هنايا هو play. ملي كنمشيو لا فوا باسيف كنبداو بجيمز اللي هو نائب الفاعل. games are played. القاعده، اهم قاعده اللي عندنا في الباسيف فويس، هي ملي كندوزو الباسيف كنزيدو لو فيرب اتر اللي هو بلونغلي تو بي. خاصنا نكونوا ضروري ضابطين القاعده فوقاش كيتصرف. حنا قلنا I play games. I play هو الفعل play في simple present. دونك حنا زدنا are games are. هي to be في simple present. و played كما كتشوفوا راني كتبتها تما باللون الازرق، كيمشي لواحد الزمن اللي كنعيطوا له الباست بارتيسيبل اللي هو البارتيسيب باسي. I play games. games are played. are هو لو فيرب اتر في البريزون، تو بي في simple present، و played كيمشي للبارتيسيب باسي. غادي نعطيكم جملة ثانية. they speak Arabic. Arabic is spoken. speak هو لو فيرب في الجملة الأولى. دونك ملي كنرجعوا للباسيف كنديروا is هو لو فيرب اتر في simple present. Arabic is spoken. و speak اللي هو الفعل هو رجع البارتيسيب باسي اللي هو spoken. هندوزو لو دوزيام طون اللي هو البريزنت كونتينيوس. I am playing games. I am playing games. كما كتشوفوا بالاحمر am playing. كترجع لنا games are being. are being هو le verbe être في le present continuous. games are being played. الجملة الثانية they are speaking Arabic. Arabic
is being spoken. كما لاحظتوا played و spoken هادي بقاو في كاع لي طون، غتبقى ديما played غتبقى played و spoken غتبقى spoken، لان كاين participe passé واحد. لو طون الثالث present perfect. I have played games. Games have been played. They have spoken Arabic. Arabic has been spoken. Past simple. I played games. Games were played. They spoke Arabic. Arabic was spoken. Past continuous. I was playing games. Games were being played. They were speaking Arabic. Arabic was being spoken. Future simple. I will play games. Games will be played. They will speak Arabic. Arabic will be spoken. Future perfect. I will have played games. Games will have been played. They will have spoken Arabic. Arabic will have been spoken. كما كتلاحظوا هادو هما لي طون اللي كنصرفوا فيهم في لا فوا اكتيف، في الباسيف فويس. لي طون الاخرين اللي بقاو ناقصين راه امبوسيبل، من المستحيل اننا نصرفوا فيهم في الفوا باسيف. الان غادي ندوزو لي مودلز. كما كتشوفوا لي مودلز هما كيكونوا داك الافعال المساعدين، مثلا كان، ماست، شود، وود، كود. انا في هذا الدرس نعطي اكزامبل نتاع جوج تاع لي مودلز اللي هما كان و ماست، ونفس القاعده كتسري عليهم كاملين. انا غادي نشرح. I can play games. Games can be played. They can speak Arabic. Arabic can be spoken. كما كتلاحظوا ان اي فعل ملي كيكون مور شي مودلز راه ما كيتصرفش، اذا كنديرو بي في الاصل ديالو، ما كنصرفوهش. داكشي علاش عندنا كان بي، كان بي. بالنسبه لاخر مثال اللي هو must. I must play games. Games must be played. They must speak Arabic. Arabic must be spoken. وهذه القاعده كتسري على كاع لي مودلز. وهكا كنوصلوا للنهايه نتاع الدرس ديالنا والفيديو ديالنا. كنتمنى اني كنت نكون وصلت لكم المعلومه، والى اللقاء في درس اخر ان شاء الله. وما تنساوش ان تديروا لي لايك وتبارطاجيو، ولا كانت شي اقتراحات ممكن تكتبوها في لي كومونتير او تواصلوا معايا. والى اللقاء في المره الجايه في الفيديو الجاي ان شاء الله ودرس جديد.